صحيتوا يا جزائريين الكيباك، يا جزائريين الكيباك. تلاقاني اخ سوداني هذاك النهار، نهار الحد اللي فاتت، قال لي بالكلمة، قال لي يا عماد عن بالك علاه قتلوا خاوتنا حنايا اللي في السودان؟ قال لي خطر ما عندناش دياسبورا تحمينا فوق ظهرنا، تحمينا كيما نتوما. كنت نقول لكم ديما رانا بالك ماناش نخدموا في الخدمة تاع جزائريين الداخل، بصح قسما بالله يا جزائريين فرنسا وجزائريين لندن وانجلترا وجزائريين اسبانيا وايطاليا وجزائريين كندا، والله وتدخلوا غير ينحروا ولادنا يا خاوتي. جماعة تاع الكيباك خاصة في مونريال نتلاقاو كل حد، كاينه ناس ولات تحطم فينا صحة صحة، محبسه تحبس ال mouvement هذا، محبسنا نعودو ما نخرجوش بلاص كندا. يا والله نخرجوا لو كان وحدي، يا وكمشان نحل خير من خالية تاع دبان. كاينه ناس يا جماعة، كاينه ناس وكاينه وحده مراة خاصة ولاو قاعدين يحاربوا في الخدمة اللي خدمتها مع البرلمان الكندي باش نحيو لهم عندي les clients نعيط يا رب، باش نحيو الاموال نتاعنا ونردوا. لو محوسين يتصلوا بال député، تتصل بال député باش تفهم، باش تقول له هذوك محقارين ما تعطيهمش هذاك الامر، محوسين يحطمونا. تعرفوا شنو هما؟ ادخلوا شكون فيه اللي ما عندوش عائلته، ارجعوا لدياركم، ارجعوا لدياركم، ارجعوا لدياركم يا جزائريين، ارجعوا لدياركم يا جزائريين الكيباك، تشوفوا شي يصراو في خاوتنا. والله يا ربي يشهد اني ماني راجع، اني ماني راجع، اني ماني راجع، اني ماني راجع حتى نتحروا. الاخضر بورقعه في الحبس، الاخضر بورقعه، القايد الفايح دخل بورقعه للحبس، بورقعه، بورقعه وقفوه، بورقعه وقفوه، بورقعه وقفوه. Quoi? La commande là, qui passe chaque semaine. Ah oui. Combien de temps il demande? Une heure. Une heure. الاخضر بورقعه في الحبس، الاخضر بورقعه في الحبس، دخل في دماغكم الاخضر بورقعه في الحبس، الاخضر بورقعه في الحبس، واحد من اكبر المجاهدين اللي مازالوا حيان. وينكم يا لحاسين الرونجاس؟ وينكم يا اللي تحبوا الجيش؟ وينكم يا لحاسين الرونجاس اللي تحبوا الجيش؟ هاو اللي دا جاب الجيش وهاو اللي حرر الجزائر، دافعوا عليه يا اوباش يا لحاسين الرونجاس. بالنسبة للناس كيباك، غدوه نشوفوكم تراه واش رايحين ديروا، بصح ماشي مشكلة، ماشي مشكلة. خاوتنا يحتاجوا واحد بنيه صافية ومايش 10 بنيه خامجه.